السلام عليكم، شلونكم عيوني؟ هاي دوج درينجو 2011 ساكتة، المحرك لا يدور ولا يشتغل. هذا المحرك اللي بيها يسموه هيمي، 8 اسطوانات 5.7 لتر. شنو هيمي؟ اللي يسألون عن هذا المحرك هو نفس باقي المحركات، ما يختلف أي شيء، فقط أنه الحفر مال غرفة الاحتراق بالكاور سووها على شكل اسطواني، قببوها شكل مقبب، لذلك سموها الأمريكان هيمي، اختصار لكلمة هيمسفيريكال، يعني نصف بيضوي أو نصف كروي. واعتبروا هذا أخوان التصميم يعطيهم أحصنة أكثر من التصميمات القديمة. طبعا اشتغلوا به بالبداية، بداية الخمسينات والستينات، وفشل ورجع هذا المحرك هسه حاليا. طبعا بالداخل بالولاية يشرب شرب بنزين، بالخارج يعني بالطرق المفتوحة لا، يعني بنزين أقل وصرفية أقل. مو موضوعنا هذا. ليش ما تشتغل هاي السيارة؟ ليش ساكتة؟ خلينا نشوف. إذا تجيك سيارة محملة مثل هاي السيارة أو ساحبيها وما تشتغل وساكتة، لا تروح قبل على الفيوزات، لا تروح قبل على المحرك. أول شيء تسويه تأكد من الفولتية مال الباتري. وبالسيارات الأمريكية مكان الباتري بكيفهم، اكو سيارات مثل الدوج تشارجر تلقيه بالجنطة، واكو تلقيه بالشاملق. هنا بهاي السيارة مكانه غريب هسه تشوفونه. واكو شغلة ثانية انتبه لها، انتبه للعدادات. شوف العدادات شلون واقفة، عداد الار بي ام مال المحرك، البنزين، الحماوة، شلون ما قبل الكارثة، يعني شيء قاطع فجأة، يعني مو سيارة مطفيها هو، لا شيء قاطع، لان باقية بدون طاقة للعدادات حتى ترجع الوضع الصفر، تعيد ضبطها. واكو جماعة يعانون من هاي المشكلة، تبقى العدادات هيك واقفة، تلقي مرات فيوز ضارب، لو تلقي مرات مثلا كهرباء ثابتة، العدادات ماكو حتى يرجع العداد، المكثفات تبقى مشحونة ويرجع المكان الأصلي، النقطة الإقلاع بالبداية. مرات تجي تلقيها هيك، انت تفتح سويش ترجف العدادات، ترجف بعدين تصعد. هاي تلقي لو قطع كهرباء، لو فيوز ضارب، لو البارد مالها ما مضبوط، لو الفيش مال العدادات ما مضبوطة. خصوصا هاي تصير بالسيارات مال الاوبترا والافيو، تلقي العداد يرعش ومرات يوقف. طبعا هنا ساكتة ماكو كهرباء. شنو السبب؟ نجي اول مرة نحاول تشغيلها. طبعا مثل ما قلت لكم تتأكد من البطارية، احنا تأكدنا 100% بالبطارية، وهو مشطلها يعني وما اشتغلت. اذا نضغط على البصمة ماكو استجابة، ما تشوف اي استجابة. طبعا 100% هذا الوضع مبين انه اصلا كهرباء ماكو. مرات يصير قطع بالكهرباء، ومرات لا، الباتري تلقيه ميت وما يعطيك كهرباء، ومرات الروس مال الباتري. فانت مباشرة اول مرة روح للباتري، شوف المكان الباتري وين بهاي السيارة، جوا الكرسي مال الراكب، مسامع مال خالف تعرف الامريكان وين مخلينه، هنا جوا. يعني اذا انفجر سلم لي، ولا هو ما ينفجر. دائما هم حسبوا حسابات حلوة انه الباتري اذا ما ارتفعت الحرارة راح يكون عمره اطول. تيجي انت للباتري تتأكد من الاقطاب، تأكد من باتريك انه كهرباء مالته كافية وما بي مشكلة. اذا ما بي مشكلة تروح للمفاصل اللي توصل الكهرباء للسيارة، خصوصا بالامريكي اخوان، بالالماني اللي باتريها يكون بمنطقة بعيدة، لو بالجنطة لو جوا الكرسي. وتأكد. شوف هنا اذا نريد نعرف انه كهرباء لو ماكو، حاليا ماكو كهرباء، زين مقطوع السالب الموجب. اكو هواي طرق، بس ابسط طريقة هاي، تيجي للتيرمينال الرئيسي هذا اللي يغذي السيارة بالكهرباء، هنا ماكو. تيجي على الكيبل الجاي من الباتري وتخلي قلوبك على الحديد مال السيارة. طبعا هذا الكيبل اخوان جاي من الباتري مباشرة، تشوف انه اكو نار، يعني الكيبل الجاي من السيارة للي جاي من الباتري للسيارة اكو نار. زين، طالع النار ورا البرغي، يعني شوف ايش قد شغلة بسيطة. وليش انا اشرح هيك حتى السائق يشوف وما يسحب السيارة او يحملها من مكان بعيد. شوف ماكو كهرباء، خلي عندك جلوب فحص بالسيارة، سعره 3000 دينار، رخيص. هسه يسمعون هذول بالخليج يقول لك شنو 3000 دينار، شنو العملة مالتهم هاي؟ خال عملتنا بالسماء. يعني هنا هسه الكهرباء جاية من الباتري ما تعبر للمحرك. هسه واحد يسأل ليش ما تروح للعدادات؟ طبعا اخوان هنا عندهم بالامريكي قاعدة الفيوزات هاي تتحكم بكل شيء، يعني الكهرباء تجي القاعدة مال الفيوزات بعدين تتوزع.
بالتيرمينال هذا الرئيسي، نفتح هاي الصمولة ونشوف ليش ما موصله. دائما هاي المشاكل تصير بالامريكي والالماني، الالماني يطول، الامريكي لا. هاي الاصدارات الحديثه هاي الجديده التاهو وغيره راسا تصدي، ما ادري ليش الصناعه مالتهم قاموا ما يعتنون بيها بالشكل، تجيها فخمه وترتيب وهاي، بس بالمواد الاوليه شو يعني، شوفها انه مو ذيك المواد. شوف الصدى وين واصل، الصموله كلها رايحه، الصموله منتهيه، وهذا هم ملوز وما يوصل. فانت القصد انه من هذا الفيديو بسيط وشغله بسيطه ويهم السائق اكثر شيء. اذا انقطعت بطريق، طفيت مطعم بطريق والطريق 200 كيلو، انت تاكد قلوب فحص وشوف شو هسه الحار اجى، اتاكد انه المفصل هذا يجي بيه كهرباء لا ما يجي. اذا ما، خصوصا مرات اكو مناطق ما تقدر تستعين بواحد، انت عائلتك وياك ما تقدر تستعين باي واحد، لازم تعتمد على نفسك. خلينا نشوف هسه وصلت الكهرباء 100%، وصلت. شوف العدادات نزلت، الوضع طبيعي. السيارة هسه تفتح سويتش، اذا ما تدوس بريك فتحت السويتش ماكو مشكلة. وهم اذا تريد تشغلها هم اشتغلت. القلوبات مال التحذير كلها انطفت، بقى بس التشيك انجن. هذا التشيك انجن انه تعرف انت انه خلل مسجل بالعقل مال السيارة. القصد من هذا الفيديو البسيط اخوان تعليم للاخوة اللي قلت لكم يروح بسيارته. يا اخي خلي لك درنفيس، خلي لي بلايس، خلي لي مثلا قلوب فحص، ذني ضروريات. ليش تنقطع انت بطريق مثلا يمكن ما بي ناس تساعدك بالليل بالنهار، ردت تقضي حاجه بالطريق وطفيت السياره ورجعت تشغلها ما اشتغلت. فانت لازم تتاكد من هذه المواضيع قبل ان تسافر الى طريق بعيد، وحتى ذا بالداخل، لان والله جاي اشوف حالات يعني شغلات بسيطه جدا توقف سياره وتخرب موعد. ليش انت ما لازم تطلع؟ يعني خليك مطلع، مو شرط انت تكون يعني غير مجال عمل، اطلع على هواي امور. ليش هسه الواحد مثلا يتعلم السباحه ويتعلم الاشياء الاخرى حتى يكون على اطلاع تام. مرات تجيك سياره ما تشتغل، يابا شنو الفيشه مال السلكتر فالته شويه. تجيك سياره تشتغل تك، يابا الفيشه مال البخاخ فالته شويه. تجيك سياره مثلا ما يطلع السويتش، ما يندل السائق مال اللوك مال الجير، اللوك مال الجير مال العمود مال الجير حتى يفتح الجير مقفله وشايلها وجايبها وسحل، لو جايبها بونت ساحبها. طلع يا اخي مو مشكله، بدل ما اطلع على الترفيه وعلى هاي، اشترك لي بقناه سيارات مفيده، اشترك لي بمواضيع، خصوصا اذا عندك السياره. اذا ما عندك السياره ما يحتاج، بس اذا انت تحب تتنقل بالسياره اطلع على هواي مواضيع حتى تتعلم اشياء تخليك يعني حتى ما تصير انت بموقف حرج. كان هذا كل شيء. لا تنسون والدين بالدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.